طه إيسو من البرجوازيه للشهره في اليوتيوب، قصه كامله. في عالم اليوتيوب المغربي كاين بزاف ديال الوجوه اللي برزوا، ولكن قلال اللي قدروا يبقاو في الواجهه ويصنعوا اسمهم بحال طه إيسو. بشخصيته العفويه وروحه المغامره قدر يشد الانتباه لالاف المغاربه والعرب، ولكن وراء هاد الشهره كاين قصه عامره بالتحديات والتجارب اللي صنعت منه الشخصيه اللي كنعرفوها اليوم. كيفاش بدا ومنين جا وكيفاش وصل لهذا المستوى، خليونا نرجعوا للور ونكتشفوا القصه الكامله ديال طه. طفولة طه إيسو. خلفيته العائلية: طه السلامي واللي معروف طه إيسو سنة 1995 في كازا، وسط عائلة ميسورة وعندها واحد الاسم وازن في مجال تمويل الحفلات. العائلة ديال الرحال واللي معروفة في هذا الميدان. هادشي خلاه يعيش طفولة مريحة، ولكن من صغر بان فيه حب الاكتشاف والرغبة في شي حاجة مختلفة. كان ديما كيبغي يجرب أشياء جديدة وماشي من النوع اللي يرضي بالروتين. الفضول ديالو خلاه ينفتح على العالم الرقمي بكري، ولكن ما كانش عارف ان هاد الشغف غادي يبدل حياته ويولي احد من اشهر صناع المحتوى في المغرب. بدايته على يوتيوب وكيفاش ولا مشهور. 2017 قرر طه يدخل لعالم اليوتيوب، والبدايه ما كانت سهله. كان كينزل فيديوهات مختلفه بلا توجه واضح، ولكن مع الوقت بدا كيلقى بلاصتو في السفر والمغامرات. النقله النوعيه كانت في 2018 من اللي بدا كيوثق رحلاته حول العالم بطريقه عفويه وقريبه من الناس. المغاربه كانوا متعطشين لهذا النوع ديال المحتوى، وهذا الشيء خلى القناه ديالو تكبر بسرعه. حلول 2019 ولات ما بين اكبر القنوات المغرب الاكثر متابعه، وماشي غير الحظ اللي ساعده، ولكن العمل المتواصل وتطوير في التصوير والمونتاج. اسلوب ديالو اللي خلى المتابعين يحسوا براسهم عايشين المغامرات معاه. شنو كيميز المحتوى ديال طه إيسو؟ المحتوى ديال طه إيسو ماشي غير السفر والمغامرات، ولكن تجربه كيشد فيها المشاهد، كيحس براسو جزء من الرحله ومن زياره الاماكن الغير معروف، تجربه اشياء غير متوقعه. كان الفيديو فيه طابع خاص. اكثر حاجه خلاته يقرب من الجمهور هي العفويه ديالو، وكيبقى على طبيعته وما كيبغيش يبان مثالي، وهذا الشيء خلاه يكون محبوب بزاف. وطبعا الرقصه الشهيره ديالو كداماكيني واللي ولات ترند وسط المتابعين، وزادت شهرته في المغرب وخارج المغرب. طه ماشي غير يوتيوبر، ولكن شخص قدر يخلق محتوى كيجذب الناس ويخليهم متشوقين لكل فيديو جديد. تحديات والتغيرات في حياته. رغم النجاح اللي وصل ليه ما كانش طريق مفروشه بالورد، ولكن من اكبر التحديات اللي واجهها كان فقدان الوزن والتحسين في صحته. لفتره طويله ما كانش كيعطي اهميه كبيره لنمط حياته، ولكن مع الوقت قرر يبدل العادات ديالو. كانت رحله طويله، ولكن الاراده والعمل قدر يحقق الهدف ديالو وشارك تجربه مع الجمهور ديالو. اللي شاف تغيير بعينهم ما كانش غير تغيير في جسمه، ولكن حتى في العقليه، وهذا الشيء خلاه يكون اكثر نشاطا واكثر وعيا بالقيمه ديال الصحه في النجاح حياته. النجاح والتاثير ديالو على المتابعين. اليوم طه ماشي غير يوتيوبر، ولكن شخصيه مؤثره في اليوتيوب المغربي. الناس كيتابعوه ماشي غير حيت كيسافر ولا حيت كيسافر ولا حيت كيدوز المغامرات، ولكن حيت الشخصيه تلقائيه وقريبه منهم بزاف. من المتابعين كيقولوا انه كان سبب في انهم يبدلوا حياتهم، سواء في قرار السفر، تغيير نمط الحياه، او مجرد نظره ديالهم للامور. التفاعل ديالو مع الجمهور ديالو هو السر ديال النجاح ديالو، حيت ديما قريب منهم، كيشاركهم اللحظات مزيانه وحتى التحديات اللي كيعاني منها. المستقبل وما قادم لطه إيسو. من كل هذا النجاح كيبقى السؤال: شنو القادم؟ واش غادي يبقى في اليوتيوب ولا كاينين مشاريع اخرى في المستقبل؟ في الفتره الاخيره بدا كيوسع المحتوى ديالو، وهذا الشيء كيبين انه يمكن يحضر لشي حاجه كبيره وممكن نشوفوه في التلفازه، وممكن يدخل لعالم الاعمال. الاسئله الكثيره، ولكن اللي معروف على طه إيسو هو انه ديما كيقلب على التحديات الجديده. واش غير غيبقى ديما في المغامرات ولا غادي يبدل المسار ديالو؟ الحاجه اللي متاكدين منها هي ان طه إيسو اسم غادي يبقى محفور في المجال الرقمي المغربي. خاتمه: رحله طه إيسو كانت عامره بالمغامرات والتحديات، ولكن الشيء اللي كيبقى ثابت هو الروح ديالو وحب الاكتشاف والرغبه في المشاركه تجاربه مع الجمهور. من طفل صغير في كازا، المغامر كيجول حول العالم، المؤثر كيلهم الاف الشباب المغربي. شنو رايكم في القصه ديالو؟ واش كنتو متابعينه من البدايه؟ وشنو اكثر حاجه كتعجبكم في المحتوى ديالو؟ خليونا نعرفوا الراي ديالكم في التعليق، وما تنساوش دعمونا بلايك والاشتراك باش نوصلوا للمحتوى الاكثر Senga luketu, ina luketu, kada makinu, senga luketu.